البحر والشعر تربطهم مواثيق وزماله. الله الله. من يرد الموج والشاعر اللي هبت هبوبه. سلام. يا بحر لو اكتب ابياتي على موجك رسالة، بيت واحد من بيوتي يقلب املاحك عذوب. عذوبه. يا بحر يا ليتني باقي على طيش الجهالة يوم كنت صغير، مواجه من الدنيا صعوبة. الفرح عندهم موظفني ومعطيني وكالة، للضحوك وللمزوح ونزوه النفس اللعوبه. يوم كمل عمري 20 قدمت استقالة، الفرعية اسلوبي لا يوافق مع اسلوبه. القوانين القديمة والمذاهب ولا صارت تلزم الرجال لو الحال ماشي دوبه. يا بحر والله ما شيء بروسنا غير الرجال، عيب نسكت ونهرجنا كلمة الرجل حسوب. محسوبة. يا موصي لا توصي صاحبك يلزم رياله، وش يسوي بالفلوس اللي تبرت من جيوبه. انت وصلت النصيحة واتركه مالك وماله، والكرم ما هو مجنب عنه لو انه عقوبه. كم مرة جاء حمل ما يطيقه وارتكاله، من عناده للحمول الجايره ما قال توبه. لو تسلف واجب ضيوفه من هنود البقالة مع صلاة الظهر في جده وفي عز الرطوبة. الرطوبة، ولاجل ما يدرون ضيفانه بحاله كيف حاله، ما يجيهم غير مستانس ويضحك مع جنوبه. كرم الله لحية اللي ضيفه يكرم سباله، وسود الله لحية اللي يعطي ضيوفه ذروبه. البخيل شوف اسم الضيم حتى في عياله، ما تقول الا مشلوطهم على النار الشبوبه. والكريم اللي اعطاك انه ما يعطي من حلاله، لو طلبت الثوب اللي لابسه يعطيك ثوب. ثوب. ثوبه. نعم ابو جد البخل اللي يحطه راس ماله، البخيل بخيل ما يعطيك حتى من ذنوبه. الله.